نص أدبي شعري كتبته في سنوات التسعينات، في سنوات الجمر التي مرت بها الجزائر، أهديه إلى كل الذين فقدناهم غدرا في تلك السنوات، وإلى هذا الوطن الذي أكن له حبا استثنائيا. صدقوني صدقوني يا جماعة، أني راهب، أني أهذي، أني كاذب، إن لمستم من كلامي عن شعوري أن لي في القلب صاحب، غير جرح وبقايا من وطين ونزيف لم يزل في العمق راسب. صدقوني إن أنا دونت نثرا، إن أنا روضت شعرا، إن أنا حدثت جهرا أنني في الموت راغب. صدقوني إن أنا بعت شجوني وظنوني لجنوني، إن أنا أبحرت قصرا في دموعي، إن أنا قدرت عمري فارتديت اليوم حتفي في بلادي. صدقوني ما بلادي غير بحر من دماء فيه موج الموت قارب. صدقوني قبل عام بل وأكثر كان هذا المصر آمن، كان هذا الطهر أطهر. صدقوني قبل عام بل وأكثر كان هذا العود أخضر، كان ذاك النهر يجري، كان هذا التوت مثمر. صدقوني منذ عام بل وأكثر صار عمر العبد أقصر، كم سهام طائشات، كم خناجر، كم ضحايا كل حين، كم مجازر، كم جراح نازفات، كم عيون نائحات دمعها قد صار أحمر. أوقفوا هذا الجنون، أوقفوا هذا المنون، بعد حين قد يصير الجرم أكبر. أوقفوا هذا السراب، أوقفوا هذا الخراب، بعد حين قد يصير الوضع أخطر. صدقوني منذ عام بل وأكثر شمسنا لم تبدو يوما، وردنا ما عاد مزهر. صدقوني يا جماعة أني راهب، أني أهذي، أني كاذب. توقيع الشاعر أحمد بوقر.